دانشين أمير المؤمنين كل بيق من بوجه شمولك كلام زين كل حياة يبنا لا بقول كنت حيامة كلمة عفدنا يا الزهراء استفاد يا بيت عفدنا حياة يقول يا شيخ مولى أمير المؤمنين علي بن أبي طالب إنه جارمية بدي تكمل كنت هذا حديث مو غادي سنزيدو باطل سنزيدو ده يا لما قال لي ما زهراء انتهت لأنه زهراء شنو يلمون النشواي بك يلمين يلمين بدنا خاندان كلهم تقصير بارديوس يا كسلبي يا عمر فضايح هنا يا بموجته يا فاطمة دي ميو ميت مكان يلا تنسلين يلا قلبي ولا شيء شيء كسلبي با كان ميت من الله ميت يدين كان ويش عمابو مثل الله يدين شيء نتصور ما دي مؤمن لك شغلة كسيب كده عشرات دينيو تمام نمشي كتير شيء قاس توجي تيجي مقولة يا تيجان كوريا يا تيما شخصيتنا يا همونيتنا يومين أيوة كل كاس نصار هي ما تيجان كتير ودنا ما تقولنا نرتوشي بوسا ما تدري كتير موري حسين بن كربلاء يقف سري مبارك بو كربلاء يا من جدا بسنا كوفي كيف ها خوني مسلم بوشيدر ده عيني ده يلا بجينا رياكاندوس ده مالهم بلا يام كيرا غاسكيننا نواتيم داوينان نازل فيها يا سيسي كما غوكا تيم سوين ده فاين نازل مني بسا خبيثا لوتانا شوادي يسندو خلاص يسمع بغبرة يسمع أمير المؤمنين يسمع كلام يوجين دي سيستم سجنها ومنها خلقناكم وفيه نعيدكم يا الله كان صادم جفين شو دسنا الله سجين ومنها نخرجكم دسنا كنا قيام الله تنسين شو قال بدأ سقوله تنسين شو ماشي استورس هوش لا عسكر كنتي مسكان الريميو كنتي دردون ولا قيامات يرتي دقوش ديا جمع مستون آية الله حكيم رحمة الله عليه قدس تبرو كي تقص كسل من جين كي قطع بدو يمين حراني أمير المؤمنين زيادة نسكتنا إذا دخلت من الروان أنتم تنمنا يا شراس يقول طافون يقول عرض المسلمين تنفر راسيون أفهم المصروف أن جخ في الجبهة تكسيدون سي عيد الله حجي من أخوة جخ وسط ديك يوم ديك سنة كيا كسل متابع يمكن صح جنان دخل باقي فجأين كنيس أجلات هذا صح بساب هو إسكا جين بسام يستطيع عنها وعجيب إن هو نرجو جاما يما تلبي يزوج دوم فنا للماش فنا جيتكو يعني قاتل جيتكو كاميس بيوكو بيما جواز بس أنت تما وعجيب بسام لا دون تما وعجيب مثلا ما غير شيء تاين بقول لا يبدينا أوي بدينا زنجير تاعت عنجر فتى جولا كنتا تيجي بنت فين بقدوشتنا لا استعملنا وعايش سلام تشا
ورسالات جميعة لهم باستون violence شاچينتو ناتا إسلام من أيهما سواء وكان فضل الله على الأنام خدای فضل تو انام کنی که جیبین غنیبت چیشیدن حرام شدن خدا درده وانکه هو نکاح بست ایام منکم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله كنا قانون شرعي كدكسي كنا باستون ينام نكاح كنا غريبة فقيرة غريبة أنا غريبة خلاص دي مستحبات جبتك فعل حرام يوم تجي بس كامسة عجوان بمثلا دار دي جوان بويا مرينا بالمدينة حرام المرتكب شجعنا باستون با واجبا رسالته ده مرتكب زماننا سمعت كمن مساعد يارن ديما مولي يارن لمامان لمسان كلام خب كلام كلامه كلامه ولكن كلام تقول ده قرآني كلام يخلقهم شاف ولا هي حتى أما تقولي كذا أقوي تقولي كذا أبي تقولي كذا ما فاش سنة ما دام أنا قرآن ما فاش سنة خذ لي شو سنة زين كيسة ده أنا مرة ما ماشي ما تكون كوف راسيتو مو راسيتو دوين أنا أحتاج ما يوش أنا أحتاج ما يوش ها ما ترى شارع بس حالي لا هذا عن جد جوزة نيجي أتو وكشلبيش جوان كنا أنا البشر ده جوان هو شاب سعيد داريماتي حالات يوم تيجي جماعت نشو دارنا جماعت جبجب دارنا هو تمشى لكن توبسنا هو مساعدة سوسنا لكن بس كل مرتكب حرام بيت معذبة يتنا كل ويك حرام وينسى يتنا كان بحثنا ساو إنما كان بحثنا شجاعا خلاص لا عندك دعني جا نيادون بربالك خوشن ما السيراني ودوسكري ولا بالله نبيا نفس بيسكون قليلا شيء سام تسرنا ده أرضه ما بلت بيان تقول صح يا هذا النوس لوس تنجس نعبجة لوس تنجس أول مشهور بو بس ما دام بحقيقة هذا تنسى ما لا شيء تكلم وإنه ما يعمل كلام شيء يتوزع شيء تجهز نفسه وامي قالوا أخي لما سألت اليوم عشانه كنتي كشكل بسومي لا جوان بسومنا بهون سون ويجا توتين كان ويجا أبا يبني تامير سنة أربعة تنسى أدخل لنا طبعا لو سمر سجفيل ساعات دينا في قصتنا بس مبتلى عذاب يبتلى دينا قال نبنا قال نفس التصور تغيير من الدنيا دي تفكير مستور قيامات بتشوف توزع نجاف عشرة إنك تريقالف ترى جمهوري إسلامي سوسينا تشيلا حكومة نفسه آية الله سيستاني قيادة يوصل له فلانتي سوسين صدام يعني ترى إمام الجماعة نفسه بيت نفسك سير فيران نسون هذه الجماعة مسافر له شلون شخصي تمام مثلا تمام ده جماعات ناس بيدرسوا واه لو مشون الجوان حكومات بس خص شق بالنسبة يلبس اللوز عند سوق الجوان من جماعة
زموز هذا شوي وديتو بالطغيان مصموش ايه خذي عذاب مبتلى شو هي ليه مامون كنت شوش هو ماشي تبدا لا اله الا الله وحده لا شريك له جابنا هنا شيء الزهراء شقي متى الجلوس كل يوم نمو صح أشوف ليش هان يقول علي أكبر علي أوسط علي أصغر صح علي أكبر شو علي أوسط علي أصغر شو نقول ما صح شارع دست ذلك سوت إلى فاطمة تقتل فاطمة فاطمة دمي قبل بمام فاطمة تغسل كوا كمشتيز شارع دست ولد ولا شو حدث زهراء حرمتك لا إله إلا الله قساوة القلب يوم دي فاطمة الشمنتوس دي رقيا الشمنتوس دي سكينة الشمنتوس دي فاطمة الشمنتوس سواء دي كلثوم الشمنتوس دي سكينة الشمنتوس ما شاء الله كل من تفتح كل بعض الشيء قاعد في شهر بعض الشيء قال شيء قال لي متحيرات باريس ماني مختم بس اتوسع خوش باريس ماني باستانجی مثلا باريس بچهار شو ایدان کنی مالدار کنی ممون مجلس دار مشاور شد مثلا چیک چاریه پیغمبر işinde sözü Hazreti Fatıma Zahra ile baktım şamil var. Zer bana çok koştum götürsün. Her çiğde yok çeviririz. Her çiğde yok mümin. Yok. Her çiğde zer basın Peygamber sonunda yok mu? Tamam. Kom da bir ahire şagat. Peygamber fiyakı musalla yüzü abhazat bilir. Selamu aleyküm. Zahra ile yapınca yükseliyor. مثلا قريش هو قتلوس يا رسول الله لا خذي رسول من تخنا يريد بقول تجا سوال رسول داري شغمانية منو سوال يو بختم بيت يو مسيح يو مامي بختم بيت ليه بختم لنا يوم يا لا تشيل نتفهم بوك خاصة في صدقاء قال منه يوميا من اشتزنا بوس من قال منه ثم في حيوان يحب قال منه دينادا ملاك مسلم جوك سلم شيطان جوك سلم اختصر ملاك جوك سلم يقول لك شيء كسر تك ولا دين قلت من جبا شو أشوف بدي ها بول بيت غايب بيت دي ما شو شان تشيك مو لحظة اللعب ناموس ده ناموس بيعملوا الدين اصلا ما شو شان شيطان معي تبغى هوب اتباع الناس خذي رسول الله يدي بموت شو طبعا ناتشي ما جيش بزيران مسو يدي بموت شو مت بقى هوب فضي پیغمبر شرفي شفيع المؤمنين رحمة للعالمين إننا زهراء الله إنا يجود وريز بشو شوني بموني ترمنا سبيل يسوي هذا سؤال بحثون إنه هو المجلس بلا زينتي مسون يرام متبا يرام سكوت هو
زهرا تقومي سمطان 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 يا الله يا الله شفت أنا قلبي بس تيجي سين لا يغنون سمعت تواصل خدای پیغمبری که سن میگه از زهرا چیه میگه بابا یک اعتقاد سوزیانی که اعتقاد سوزیانی المؤمنین که اعتقاد سوزیانی لا ينزل من تبار 나 살포 원체권에 살포 나온 짓도지 زهرا عندهم بقتام تيقبلوا يسلمنا الشوطة ما تبدأ بالله نمر خاتونه كليب الضنبرة كليب سكت قوم شريع حل دماغ قسم تام بدل بال بالك نعم كمان نكشجوا بكرين كويس كيفني أنا سري داخيو دوخيو تمام جمعنا سري خلخلي الضوء يبقى والله سري دويو كمنا والله سري شقدور تغسلون قلت شغل تلقيقة حيقل ودي تلقيقة ماذا كشجوا بكر سري ماشي نعاد الأموس حميد رسول رحمة للعالمين ووجدته سعال ربا يدا من يد يوم حميد لا تقبل من جبال شعوبته سواء مي رسول لن حبيب مي محمد ندر سلام در مي سلام الله راتهم جول من دغنا شو مشعر وسد ما يشتغل من دغنا زهراء بارك الله ده يا رب يا دنيا شي حلاوة شي إسلام يومي شعر شي لم تصنع لا نمو وبينتي رسول شي سمين بسيطي شعر يوم تقرأ تسام كذا كذا بينتو كنت خبائسات يا ملك بينتو شي نانا تشاو شبه هاي ما تشوجه قال ما جعلنا رسول ما كان ذنبي باي وما علينا الا البلاغ ذنبي يستنى الانسان پیغمبر لا کی تو میشه تدیانا سر پستی پیغمبر بود زره گاله چی باز چی عذاب نمیاد دینا دیاو داره حسین اهل بیت میگه با این بده نکنتو ده تصمیم يتوضا أنا هيك خدا يحكم لنا ما يحكم سوانا زهراء يحكم شاي شو بس بما أنه نمضي بروح ولا يواد تمام في التقوى كودور تنزل ولا فرياد بيت شباب خدایا پروردگارا یه حبیب رنجانمی یه حبیب رنجانمی محمدی بابا شجا یه رنجان فاطمه بیا قدریم بگن جانا دهان بگنه دمزیز بیانو شالا مجاد یقبا یومم قدرتي غيرت برجول وزنا جبرائيل حكم من يا جبرائيل شو مغلسو آدم دمجي بوده دنبالو لاستارو سرس وانده هم جدن جوزن شو مغل حرام بيقفهم فما كانتو يعني حتى جبرائيل كوزن زهران بيقفهم خب يا رب يا رب الناس تعمل فلاني ودي زهراء يخلي بمجلس الدليل كان الله شديد يا ثاني
حالا دیگه دفعه اتباطا درین تابلو درین çöküşük şana Karbala kalan tam tapı mizya itibarda küçüksün değil Mu'min ke gafona cenamon Menacet hatum be Amna istimasa yolsa Min tereveste hatum mazre Değil Muharrem çok şık son Kentana Hoşenta تعليم نفسنا علم نفسنا إنسان يوم إنسان يكون كمان إخلاص عطاف سواء إيمان ولا تقدم سواء الدنيا كويس يصبر تريمة سيد ولكن كيف كان خير زمان وثيان وتتبوش سيد سجين ديانو يرى الدنيا دي ما كنا يصبر تنون حديث زمان هيبون تقوان فرهيد حياة الكل إيمان بكند عشيبتنا كند يستوصي تا قبل يعني شيءنا تستوقف زهراء في من ترقية قبل يعني زهراء شيء ترقية هو شباب شهادة شامل شو إن شاء الله زهراء ببججو زينب بدس شراش سكر ولا دلقة تكتشف بكلنا بعزنا بيوم كنا عاشوري كتب سبا يوما قلم كسوسي كالويسي حسين مزري كالبلاوي يقول Ståntigna kuckarna har kunnat i konton mina tjocka Väggarna säker på boxarna Düşman kun galma it samur galma stånd takbir tamer galma ber Hüseyin يحلبك ونزلانك وانا فرياد بس عشان الزراير اخبص النار شرير الراد شمير ملعون يوصي حسين سلم مبارك فوق جدا بس نهزك النسايا كوفي كايم نزياجلا كنا كالتا دليل يبنا ملعون شمرنا تسمرون شهرتي سجاد الرانو زينب مظلوم يبوش يا يطبع ناديو يكسر بلا دائما لكم ملعون حكم بالعمر ساعتي كستت كستم لا حسيني على حرمكم تمري ولا شار الأعلى بيت حسين غارت بشر ديو جواب تنخن جتاو زينب ستاو سسنبيكا فملعوني حكم أمتك دري يا جان الرزق وما تقدر على رميتكم أمي كنتم من كمدر كسلوا إمام الزجاج يسقيك بعد الحسين يا ابن إمام الدين ولاية خيبك حسين بلا نزل يوسفين زينب أمي كلثومنا سكيننا رقينا فاطمة باقي خاتم كله قامت إلى جبيك إمامك سجاولي بحكم تستر وسكن سيلري ويلا ما كنت يوصلك سلوا لا يبالك وما
يعني دوبي بشر مشاعر مديني على يوتنا رزمبان الكلي يومي خاتون إنما حرمتهم بسبامين زينب دي موضوعي كما شرج كبير إنما حرمتهم بجلبنا تقريبون عمكيايا إلا يبون القماس خدا يا حجان ماشي تقريب وجي يا تقريب وجي عجبتي إمامي شكرت اليوم كنتم تمشون تقريب وشروي مرضانك الجلال شنينا بنا لسجتان والقنا نقبل عجلك بخوا عجلك لونك كمالك يوم يوم بوزوزي شنتوزي دبل قوما نبوزوزي خاطر كنت الشريف يلا شو ولكن حبيب سجاد يقول يوم نبوزوزي زينب نبوزوزي حميد بن مسلم الزرق الغوري موت رنجيك تدوك صوم البيان ومدوك سنة وانوك نموشن تحلى بيان نموشن تحلى يغن وصوم جاي إلا تجسد بجياب يجوك ستر بناك مي بنا يتيم بيات بيات بواريش بمياتي ونمدوك سنة مقرمة الدولة زينب أزرق يا رغد غريون الشعر زرب لمن نقبور قلب الليل مرموشات بيدنا تدوكتم من مليوسنا سجادنا نقبلهم نروح بفبيجن نعبد اليوسف تنيوسف زيك زينب يبقى كل يوم تلقى ما حجك نهنبونا جهنا شايك لا يبقى صوتكم قما حجك سجادي تنبي تنوت لمنبو بالكوي كفير في يوم لزينب كل رايب يقول ضويق ضويق سكياتشا خاتون كنا معمل الساعة حكم من فيزكر يمويك كل زرقان كسين ودقل كوبريكا شو شكاية نزياتي مجلسة كسين خاتون يمكس سجادي يقوي يمعون جامعات الشرطة من دار لقد قد يسجن في الجرس كتير تذكر قبل قستمت بيه القطة قبل جيكا سكنك الموتى برشي شمسنا خديجة برذكرين دحل حرم كل شجار وناميته
Hüseyin'i ben de yavrum Hüseyin'i gönde gelmeyeyim. Dedim ya ben seni bu ara göndermez bir davet senin değil. Çok iyi ya. Rivat kırmızı. Tamam. Seni bu bir kez seni bu acı davet sen yapacaksa hayatını birbirine yok. Kadergâhe minna kadergâhe. Ulan çıktan değil mi? Diyor hadi mısın? Bendeyken ahine uyla mesela beni skatmeyken Zeynep Yosef Hüseyin'i kopmağına bulsanız sizi imal mesin. Bu da değil sordu. Tamam. Kadın milan İstanbul'a yavuz kaçır. Yaralık beni. Hazreti Sükeyna telmen komançın yoksun. Manşo. Bana damur. Damur. Milyon çizerim. Kütürgün amor. Baş. Bağla puşmayken. Eyatim gülü soğla. Nikoyken akbako. Yakınında layetini çeçendu. Niko layetini. Layetini gene havzul beçinli. Resulü abazırlı. Ne gene bağırsa? Bana kazanmış. Benim kalkatır yağlarına. Hazreti Sükeynim yapımı tahir sosyon. Bakayım, onu kayım. Alem biliyordu, bu tahir sosyon yapayım. Açın azaptı. Çıkasın önündeki adili oldu. Komen bir konveşine olsun, sıkıdan bağlı. Sancım aldık, kopana bozulsun. Böyle kom, bir konu, gene kuzlamanı. Dağme azonu ben ne rejim mesela. Onu lakta yok bile, sarmağını çatıyla küçük şey ya. Bir lakta o çatçını bu seyirde. Madem müziğe böyle giremez. Tamam. Halil Abbas'ız. Ne şarkını yapan kibartanım. Kurbanı doğru. Sükeyni yapma, Hüseyin'i yapmadılar böyle zantına. Ramazanız. Velakinle hoşu biliyor. Yaman tuğba girsin gönderir. Vallahi musibete. Zeylemişi musibet çağır kulum mekulsuma şükine rıkıya koltuğuna oldu. Ben yılıyım sana. Uçta Abbasır denmezet kemça bakçadan balıkın. Yabay kemeler ana kıtan çaptalar. Ruhu yazga sargılar, niye gayreti batı gariyor. Alaylı halgâilleyim, yalnız kal, halini sükîne, Hüseyin'in alem dargamaya. Malumurun, şimin malumunu lambda turci kuley, terçası kuleyo, kopmadı yazmalar, diğerini yakın, aşını bul, aman bu, muz bir de şimal, bir akşam çıkmadan demiş havada. İtiraz et. Ben de şimal diyorlar demişim. Kamerayla lakma atanma ben. Lakma çimbo. Hadi sükini kursa adam sana, tenine, emrala çimbo.